فيلمنا بيبدأ مع بنت صغيرة وهي محبوسة بالحيطان والأسمنت، بينزل عليها من كل ناحية وبتصرخ البنت وبتدفن وهي عايشة جوه الأسمنت، وبتكون جزء من الحيطة. وبعد 15 سنة بيكون في حفلة تخرج بمناسبة تخرج المهندسة سام من الجامعة، وبيبقى والدها عنده شركة هدم، وبتكون هديته ليها إنها تكون المشرفة على هدم مبنى ضخم في مكان مجهول، وبتكون دي أول عملية هدم ليها بعد التخرج. ولو أثبتت جدارتها والدها هيخليها شريكته في إدارة الشركة. وبيكون المبنى ده ضخم جدا وتصميم مميز ومختلف عن أي مبنى، وبيكون تحفة معمارية بتضم شقق سكنية كتير في نفس المبنى وفي مكان مجهول. وبيكون المبنى اتبنى تحت إشراف مهندس اللي بيكون مهووس بالحضارة المعمارية للمصريين القدماء. وفي يوم بتوصل سام المبنى في شقة من اللي في المبنى، فبياخد جيمي شنطتها وبيشرح لها قواعد وقوانين المبنى، وبيقول لها إنها تبعد عن الدور الثامن والسطح عشان بيبقى من الخطر وجود حد هناك. وفي طريق سام للشقة بتاخد بالها من باب أوضة مكتوب عليها جولي بخط طفل اللي كتبه. بتدخل أوضتها وبتستحمى في البانيو، وبعدها بتقابل ماري وبتسألها عن عدد السكان اللي في المبنى، فبتقول لها إن هم 4 بس اللي عايشين هنا، وإنها هي وابنها من ال4 أصلا، وإنهم موجودين في المبنى عشان ياخدوا بالهم منه لحد يوم هدمه. وبتقول إن كل الشقق اتعمل لها إخلاء بالسكن فيما عدا 2 رفضوا إنهم يمشوا. وفي تاني يوم بتبدأ سام تعرف عدد الديناميت المطلوب عشان هدم المبنى بما فيه ال2 اللي رفضوا إنهم يمشوا، فبتحلل وبتعاين المبنى، وبتكون مسؤولية سام إنها تعرف عدد الديناميت المطلوب عشان يهدموه، وكمان تحديد أفضل موقع لكل ديناميت لأفضل كفاءة في الهدم. فبترسم على الحيطان علامات أماكن التفجير، وبعد فترة بتروح لمحل عشان تشتري أكل ومشروبات هناك، وهناك بتأجر كمبيوتر عشان تدور على الإنترنت عن تاريخ المبنى ده. وبتعرف إن في سنة 1993 كان في حالات فقد واختفاء لناس كتيرة، ولما لقوا إنهم 16 منهم أطفال ورجالة وستات اتحبسوا ما بين الحيطان وفي العواميد واتحط عليهم أسمنت. وواحد من الضحايا دول كانوا المهندسين اللي عمل المبنى، وكان متهم في قضية الخطف والقتل، ولكن طلع براءة. وبعد فترة فضلت القضية مفتوحة ومجهولة، وبعدها بترجع سام تاني للمبنى وبتكمل شغلها. ولكن بيدخل عليها فجأة واحد شايل فاس كبير وهو متعصب، وبيطلع ان ده واحد من السكان اللي رافضين انهم يمشوا من المبنى، وبيكون متضايق من قرار الهدم. وبالليل بياخد جيمي سام للدور الثامن من ورا والدته، وبيقول لها على قصة المهندس المعماري اللي مات جوه حيطة من حيطان المبنى. وبيدخل الأوضة وبيوريها الحيطة اللي لقوا فيها جثة المهندس، وانهم لما لقوا الجثة كان وشه مش باين بسبب الاسمنت اللي وقع عليه، وان ماري هي اللي عرفت انها تتعرف على هوية الجثة. وبيقول لها كمان ان واحدة من ال16 ضحية كانت طفلة اسمها جولي. وبيقول لها جيمي ان والده كمان كان من الضحايا ال16، وبيوريها الحيطة اللي لقوا فيها جثة والده. وفجأة النور بيقطع وبتخاف سام وبتجري في الضلمة وبتقع على الارض وبتتعور في رجلها. وبيعالج جيمي جرح سام، بس بيبدأ انه يحرك ايده على رجليها وبيبان انه معجب بيها، لكن سام بتتضايق وبتقول له يبطل اللي بيعمله ده. وبالليل بتكون قدام مراية بتبص على نفسها، ولكن فجأة بتلاقي المراية بتتحرك وبتتهز بشكل غريب، فبتشيلها من على الحيطة وبتلاقي دم طالع من الخرم اللي المراية كانت متعلقة فيه. وفجأة بتتسحب سام جوه الحيطة وبتفقد الوعي، ولما بتصحى بتلاقي نفسها محبوسة جوه، وبعدها بينزل عليها اسمنت من كل ناحية وبتصرخ وما بيبقاش حد سامع لحد لما بيغطيها الاسمنت بالكامل. بس كل ده بيطلع كابوس، وبتقوم سام من النوم بتلاقي حد قدامها، بس بيطلع حبيبها بيتر واللي جايب لها ورد مفاجأة. وبعدها بتاخد سام حبيبها في جولة حوالين المبنى، وبيطلع لها الدور الثامن، وهناك بيلاقوا ممر سري تحت الأرضية. فبتنزل سام وبتلاقيه أوضة سرية بتسمح لأي حد جواها إنه يتجسس على أي شقة في المبنى. فبتعرف سام إن جيمي كان بيتجسس عليها وهي بتستحمى في البانيو، فبتروح لماري وبتشتكي لها من ابنها وبتحكي لها على اللي حصل. وبيحس جيمي بالإحراج وبيمشي وبيطلع من المكان اللي هم فيه. وبالليل بيقول بيتر لسام إنه شايف إنها تمشي بكرة من المبنى عشان وجودها فيه خطر على نفسها. فبتوافق سام على كلامه وبيقضوا الليلة سوا مع بعض، وبيتجسس جيمي عليهم وبيبقى غيران. وفي يوم اللي بعده بتجهز سام شنطة هدومها عشان تروح وتكتب تقرير عن كمية المتفجرات المطلوبة عشان هدم المبنى. وقبل ما بتمشي بيظهر لها جيمي وبيعتذر لها عن اللي عمله معاها، وبيديها هدية وهي المخطط المعماري لبناء المبنى واللي رسمه المهندس بنفسه. وبتعرف ان في مكان كبير مفتوح في مركز المبنى. وبعدها بيروح جيمي سطح المبنى عشان يلاقي مدخل فتحة سرية، ولكن ما بيرجعش من هناك وبيتأخر. فبتروح سام لحبيبها بيتر عشان يدوروا عليه، وبيقول لهم انه اتصاب، فبتخلي سام
سام بيتر يمسك حبل طويل وينزلها بيه عشان تجيب جيمي، وبتاخده وفي الاول ما بيكونش فيه مشكله، وبتنزل سام الحبل على الاخر، ولكن فجاه بيظهر حد وبيضرب بيتر بسهم حديدي وبيقتله، فبيموت بيتر وهو مربوط في الحبل من فوق وعمال بينزف دم على سام اللي كان شايلها. فبتتخض سام وبتقع من على الحبل للفتحه وبتفقد الوعي بعدها. فبتصحى سام في قاع الفتحه، ولكن ما بتكونش لوحدها، وبيكون معاها واحد غريب، وبيطلع ان المهندس اللي كان عامل العماره واللي كانت مفكره ميت، وبيطلع انه محبوس في الفتحه طول الوقت ده. وبيكون معاه جهاز كاسيت فيه شريط تسجيل بصوت جيمي وهو بيصرخ وبيقول له انه مصاب. وبيطلع ان جيمي مخطط لكل ده، وبيحدف لها رساله من فوق الفتحه وبيبقى مكتوب فيها ان جيمي هيخلي سام عايشه تحت للابد لحد ما تتعلم انها تقع في حبه. بعدها بيروح جيمي المكتب البريد وبيبعت التقرير اللي سام كتبته على المتفجرات لوالدها، وبيغرق جيمي عربيتها في البحيره، وبيبقى عامل كل ده عشان يبان ان سام ما رجعتش لبيتها وانها كانت في اجازه مع بيتر حبيبها. وبنرجع للفتحه وبيتكلم المهندس مع سام وبيقول لها على اكتشاف صادم، وان هو اللي كان ورا خطف وقتل 16 شخص واللي لقاهم مدفونين في الحيطان مؤخرا، وان سر الفراعنه في وجود مبانيهم لحد وقتنا ده انهم كانوا بيمارسوا طقوس في وقت البناء، وكانوا بيدفنوا ناس احياء في حيطان المباني، وانما كان عايز يخلي المبنى بتاعه يكون صامد للابد وما ينهارش، فقرر انه يعمل زي الفراعنه ويدفن الناس احياء في الحيطان. وبيعترف ان واحد من الضحايا دول هو جوز ماري، ولما ماري عرفت ده انتقمت منه وحبسته في الفتحه طول السنين دي، وان ماري خدعت الشرطه وقالت على جثه جوزها وقالت انها جثه المهندس، وده عشان تعرف تحتفظ بيه لنفسها وتنتقم منه بحبسه للابد. وبعد فتره بيرجع جيمي وبينزل في الفتحه شريط كاسيت، وبيلاقي ان جيمي بيأمرها انهم يرقصوا مع بعض وهو هيتفرج عليهم من فوق. فبيقول لها المهندس لسام انهم لازم يسمعوا كلام جيمي، وبيقول لها ان جيمي شخص لطيف لكن لما بيتعصب ممكن يكون شرير وممكن يؤذيهم. فبتوافق سام وبترقص من خوفها، وبيطلب جيمي انهم يبوسوا بعض، فبترفض سام انها تعمل ده، لكن المهندس بيشدها وبيخليها تبوسه بالعافيه. وبعد ثواني بيأمرها جيمي انه يبطلوا، وبيهدد المهندس انه ما يلمسهاش تاني، وبيكافئهم جيمي على انهم سمعوا كلامه وبينزل لهم اكل وشرب، وبيدي جهاز سلك لسام وبيقول لها انها تتواصل معاه بالليل. وبتروح ماري للسطح فبتصرخ سام وبتنده على ماري انها تساعدها، وبتتفاجئ ماري بوجود سام في الفتحه مع المهندس، فبتتعصب على جيمي وبتقول له انها مخليه المكان ده للمهندس بس مش لحد تاني. وبتستوعب سام انها تفضل سجينه معاه عشان لو خرجت ممكن تبلغ عن اللي بيحصل للشرطه، وبالتالي هيسجنوا ماري وهيكون جيمي يتيم من غير اب وام. وفي تاني يوم بيوصل والد سام وفريق الهدم للمبنى بعد لما استلموا تقرير سام، وبيدخلوا الشقق وبيجهزوا المتفجرات. وفي نفس الوقت بتكون سام محبوسه وبتفضل تحاول انها تضحك على جيمي وتقول له كلام اغراء عشان يخرجها وينقذها من التفجير، بس تمثيلها بيبقى من غير فايده، وبتتعصب وبتكسر اللاسلكي لحد لما بيقول لها المهندس انها توفر طاقتها وتهدى. وبيحفر قبر كان مصممه من زمان في انابيب متواصله بخزانات اسمنت، وبيبقى مصدق ان فريق الهدم مش هيعرفوا يفجروا المبنى لو في حد كمان مدفون وهو حي في المبنى. فبيقرر انه يضحي بنفسه عشان ينقذ المبنى من الدمار، وبيطلب من سام انها تقتله، وبيفضل يعصبها بالكلام لحد لما بتقتله فعلا. فبيشكرها وهو بيموت وبيغرق في الاسمنت في قبره. وبره المبنى بتبقى ماري وجيمي مع فريق الهدم وبيستعدوا لتشغيل المتفجرات، ولما بيبتدي العد التنازلي للتفجير بيغير جيمي تفكيره وبيصرخ وبينده على سام وبيجري وبيدخل المبنى. فبيوقف والد سام العد التنازلي وبيروح ورا جيمي لحد لما بيوصلوا السطح، فبيبص والدها على الفتحه وبيسأل جيمي هم عملوا ايه عشان يحصل فيهم كل ده. فبيرمي نفسه من الفتحه وبينتحر جنب سام اللي فقد الوعي. وبعدها بيطلع الفريق لسام من الفتحه وبيوديها المستشفى، وبيتقبض على ماري بتهمه خطفها للمهندس. وفي النهايه بتقول سام ان المهندس بنى 27 مبنى وان كلهم لسه قائمين مفيش حاجه اتهدمت منهم، وانه كمان ضحى بحياته عشان ينقذ المبنى، ونوع من الاحترام والتقدير لمجهودات المهندس ده. وبيطلع قرار بعدم هدم مبانيه باعتبارهم نوع من انواع التراث. لو الفيلم عجبكم ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب للقناه عشان تشوفوا كل الافلام الجديده. اشوفكم الفيلم الجاي.